محمد، تلفونك نسيته جوا، بس ما عوايدك تخليه وراك. امسك امسك. عايز اسألك سؤال واحد، رانيا دي منو؟ رانيا دي زميلتنا في الشركة. وبس؟ وبس؟ ما بس كيف يعني؟ يعني كل العلاقة زمالة وبس؟ ريان في شنو؟ رانيا اتصلت في التلفون ده؟ لا أبدا، اتصل رقم مسجل بسامي، جيت ترد على التلفون وقطع، وما عارفة سامي ولا ناقص ده مربوطة. أيوة سامي، سامي ده طبعا صاحب أحمد أخوك، اتصل عليه كان عايز خدمة والموضوع انتهى وبس يعني. عشان ارتاح أكتر؟ ما فاهم يعني. عشان ارتاح أكتر، رانيا دي زميلتنا في الشغل وبس. كده بترتاح يعني. ريان، ريان أنا طالع الشغل والكلام ده عيب منك، عيب عيب. ما عيب إلا العيب يا محمد. البينك وبين رانيا شنو؟ ريان، رانيا دي قلت لك زميلة في الشغل وبس. بشيشك ومالك منفعل كده؟ وانتوا كزملاء في الشغل الحوار كده بينكم عادي؟ كده كيف يعني؟ يعني زميلتك في الشغل بتقول لها يا محراب العشق الأبدي عادي كده يعني؟ ولا هي كمان بترد تقول لك يا كل الحب الدواء بكسوة السنين عادي؟ ما تنكر يا محمد، أنا عارفة أي حوار بينكم. وعرفت كيف يا أبو العريف؟ عرفت كيف؟ ريان، أنت فتحت تلفوني ده؟ لا لا لا، بالصدفة تلفونك ضرب وقلت أرد وأجيبه لك وقطع، وبالصدفة الواتساب فتح وشفت الشات بينك وبين رانيا. بالصدفة يا ريان، بالصدفة، احنا متفقين إنه بالصدفة، ها؟ التليفون فتح لك براوه، قال لك تعالي يا ريان أقري الشات اللي بين محمد وبين رانيا، كل الكلام ده بالصدفة. ريان، أنا قبل كده كلمتك وقلت لك ما تتجسسي على تلفوني ده وما تفتحي تلفوني ده وما تجي جنب تلفوني ده، الكلام ده كده غلط منك. وأنت بتخوني يا محمد؟ دي ما خيانة، دي ما خيانة، الغلط إنك تفتشي تلفوني. لا، الغلط إنك أنت تخون، أنت بتخوني يا محمد. ريان، أنا ما غلط، غلط إنك تتجسسي على تلفون الزول اللي معاك. لا يعني الخيانة كده ما غلط؟ ما غلط، غلط أنت دي، أنت الغلط. أنت الغلطان يا محمد، أنت اللي بديت الخيانة. أنا ما غلطان، وحستك عينك تاني تيجي جنب تلفوني ده وتتجسسي عليه. يعني أنت تخوني كده عادي؟ ريان، التجسس هو الغلط الأساسي، هو الغلط. أنت الغلطان يا محمد. أنا ما غلطان، أنا ما لا، خاين. غلطان. ما غلطان. لا، غلطان. ريان، أنا ما غلطان.